قولوا أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. صلى الله عليه وآله وسلم. وأشهد أن عليا أمير المؤمنين أمير المؤمنين خليفة رسول الله خليفة رسول الله ووصيه ووصيه ووارثه ووارثه بلا فصل. بلا فصل. وأشهد أن فاطمة الزهراء سيدة نساء العالم. وأشهد أن فاطمة الزهراء سيدة نساء العالم. سيدة نساء العالم. وأشهد أن الحسن والحسين وأشهد أن الحسن والحسين وعلي بن الحسين وعلي بن الحسين ومحمد بن علي ومحمد بن علي وجعفر بن محمد وجعفر بن محمد وموسى بن جعفر وموسى بن جعفر وعلي بن موسى وعلي بن موسى ومحمد بن علي ومحمد بن علي وعلي بن محمد وعلي بن محمد والحسن بن علي والحسن بن علي والحجة المنتظر المهدي والحجة المهدي حجج الله. حجة الله.